مرات الحظ يوقف وياك، حتى المشانق ما تقدر تعدمك وتقول لك روح مني ما اقدر لك ولا اريدك. ب 1885 ببريطانيا حكموا على متهم اسمه جون لي بتهمة القتل، قاتل له وحده بنيه اسمها ايما. هو يصيح والله ما قتلتها والله ما وصلتها، تعبير مجازي، والله انا بريء ما قتلتها ولا وصلت لها. قالوا له ابد انت قتلتها. ما حد سمع منه وتحدد يوم التنفيذ. جابوا له المشنقه ولبسوه الحبل وصاح المسؤول اسحب العتله. سحبوا العتله بس الارضية اللي جوا ما نزلت. قالوا اكو خلل، جابوا الصيانة صلحوها، اسحب مرة ثانية هم ما نزلت. قالوا شنو المشكلة؟ وين؟ ما نعرف. تاكدوا 100%، وراها جربوا وسحبوا العتله هم ما نزلت، بقى عايش. الجلاد هنا صفن والجماهير القريبة عليه بساحة الإعدام صاحوا هذا لو مشعوذ لو ساحر، ماكو هيك شيء. الحكومة البريطانية احتارت ويا هذا، قالوا هذا حظه يكسر الصخر، لو نموت ما نعدمه. وراها لغوا حكم الإعدام وخففوه للمؤبد، والحكم وراها 22 سنة وطلع وعاش حياته. يعني بالمختصر اذا ربك كاتب لك تعيش لو كل المشانق تلتم عليك ما تعدمك. شارك هذا الفيديو وحفظه وتابعني.